السلام عليكم. aujourd'hui غادي نحاول انني نخدم معكم شويه لا ميثود ديال لو كو كومبلي. لا ميثود ديال لو كو كومبلي كي كتعرفوا سي اون ميثود اللي تقريبا كلشي كيخدم بها، وهي ميثود اللي كتعتمد في الطريقه ديالها على واحد لا هيرارشي ديال لي كو. ستادير عندنا واحد التراتبيه ديال التكلفات. عندنا التكلفة ديال الشراء، تكلفة الإنتاج، التكلفة عند باب المصنع. بالنسبة لو كو داشا اللي هو التكلفة ديال الشراء، كتحسب على أي حاجة قمنا بالشراء ديالها. التكلفة ديال الإنتاج، فاش كندير الإنتاج ديال ان سيرفيس ولا كندير الإنتاج ديال واحد المنتوج، خصني نحسب التكلفة ديال بشحال كلف هاد المقاولة، اعتمادا على المصاريف اللي قامت بها هاد المقاولة. وكندوز من بعد لو كو دو روفيان اللي هو التكلفة ديال الإنتاج عند باب المصنع ولا عند الزبون. يعني فاش كتحول المسؤولية ديال هاد المنتوج للزبون، في هذاك النقطة كنحسب لو كو دو روفيان، يعني شحال كلفني حتى لهاد النقطة هادي. دونك قبل ما نبدا تنتكلم على هاد لو شيما اللي قدامكم، الا رديتو البال فيه شارج ديريكت شارج انديريكت. دونك لي شارج ديريكت ببساطة اشنا هما سون دي شارج اللي كيدخلوا بطريقة مباشرة بدون تغيير، بدون حساب، بدون ما نخضعهم لشي معالجة، كندخلهم نيشان في لو كو ديالي. لي شارج انديريكت هما دي شارج اللي ميمكن لياش نتعامل معاهم في ليطا بروت اللي كيتعطاوني عليها. خصني ندير ان تريتمون باش نقدر نعزل ولا نحسب بالضبط شحال التكلفة ديال هاد لابارتي هادي. مثلا عندي واحد لا ديبونس، درت صرفت واحد المبلغ باش نقتني جوج ديال لي برودوي. دونك هاد لا ديبونس اللي صرفت كتهم المنتوج الاول والمنتوج الثاني، وبالتالي هاد لا شارج اللي قمت بالصرف ديالها خصها تقسم على هاد لي دو برودوي. دونك هنا اون فوا كنبدا نتكلم على اون شارج كو جو دوا بارطاجي، فهاد الحاله كتولي اون شارج لي انديريكت، حيت ميمكن ليا ندخلها في واحد لو كو حتى كنكون دوزتها من لو تريتمون ديال لي شارج ديريكت ديال لي شارج انديريكت كيتم عن طريق لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. وهذاك لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت كيدوز على جوج ديال المراحل. المرحله الاولى هي المرحله ديال لا ريبارتيسيون بريمير، هي فاش كيكونوا عندي لي شارج وكنقوم بالتوزيع ديال هاد المجموع ديال المصاريف اللي صرفت ديال هاد لي شارج على لي سيكسيون اوكسيليير اي برينسيبال. وملي كنسالي كنشد لي ديبونس سونطراليزي اونيكمون في لا بارتي ديال لي سيكسيون اوكسيليير، وكنحاول نوزعهم على لي سيكسيون برينسيبال. دونك في لا ريبارتيسيون بريمير كندير لا ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت على لونسومبل دي سيكسيون ايون كونسومي هذيك لا شارج، بيان سور اون بروراتا ديال لي كلي دو ريبارتيسيون اللي كيكونوا عندنا. ملي كنسالي هاد لو طرافاي كنجي كنشد لي ديبونس اللي ولاو عندي في لي سيكسيون اوكسيليير وكنحاول نوزعهم على لي سيكسيون برينسيبال. لوبجيكتيف ديالنا من هاد لا ريبارتيسيون بريمير اي سكوندير هو يولي عندي لي شارج انديريكت محصورين فقط في لي سيكسيون برينسيبال. مزيان. دونك دابا غادي نرجع لهاد لو شيما اللي عندنا. دونك جينيرالمون لو شيما اللي كيكون عندكم
خصنا نحاولوا نحترموا فيه لو شيما ديال لونتربريز، يعني ليفولوسيون دو برودكسيون ولا من لاشا حتى لا ديستريبيوسيون ديال المنتوج منين كيدوز، اشنو هما لي سيرفيس اللي كيدوز منهم، اشنو هما لي سونتر ملي كنقولوا لي سيرفيس سادير لي سونتر دو ريسبونسابيلتي ولا لي ديفيزيون كونطابل، حيت لي سونتر دو ريسبونسابيلتي ولا لي سيرفيس هما سو سون دي ديفيزيون كونطابل où je regroupe les dépenses ديال كل سيرفيس. دونك لو شيما جينيرال ولا لو شيما اللي ديكول هو هذا، هو عندي سيكسيون ابروفيزيونمون او بيان اشا كتقوم بالشراء ديال المنتوجات، او لا سيكسيون برودكسيون هي اللي كتقوم بالتحويل ديال المنتوج، وعاد لا سيكسيون ديستريبيوسيون اللي كتقوم بالتوزيع. دونك هاد لو شيما هذا سي فري il retrace le chemin parcouru par la matière première وفين كتستوكا متى كتدخل لا برودكسيون غتخرج برودوي فيني اي في لا ديستريبيوسيون ديالها. ولكن هاد لو شيما هذا كيتبع ليفولوسيون دو كو، يعني ليفولوسيون ديال ديك التكلفه، كيف اشنو هما الحوايج اللي غادي يغيروها، اشنو هو الحوايج اللي كيضافوا عليها باش كيزيدوا في القيمه ديالها etc. حتى كنوصل لو كو دو ريفيان. دونك نبداو من لو كومونسمون كيف كيقولوا. دونك عندنا لا ماتيير بروميير، لا ماتيير بروميير فاش كنشريها تكلف بها لا سيكسيون ابروفيزيونمون و اشا اللي خصنا نحسبوا في هذه اللحظه لو كو داشا. مثلا شريت انايا واحد المنتوج اللي كيسوا 10 دراهم، ولكن جي ديبونسي des charges directes et des charges indirectes. Donc هاد les charges directes ou les charges indirectes خص هاد المنتوج يتحمل une partie من هاد les dépenses. Donc كنقوم بالحساب ديال لو كو داشا اللي هو لو بري داشا، و لو بري داشا كيكون كومونيكي في ليكزارسيس، ولا الا كنتي في لونتربريز غتلقاه رونسيني في لا فاكتور. كنضيف عليه لي شارج ديريكت، وهاد لي شارج ديريكت في لي زيكزارسيس اللي كيكون عندكم راه كيتعطاكم سو فورم دو دوني، يعني يكفي انك تقلب عليه في لي دوني، الا لقيتي خصك تكتب شارج ديريكت وتدخل هاد لي دوني اشنا هما. مثلا عندنا مان دوفر، ولا مثلا عندنا شارج 1 كوم شارج ديريكت، غادي نكتبها تمايا وغادي ندخلها في الحساب. لي شارج انديريكت اوتوماتيكمون كتسمع شارج انديريكت خصك تقلب في لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت، تما راني كاتب تي ار سي اي، و تي ار سي اي راه اون با راه هي طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دونك هاد لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت ما غنخدمش بديك المعلومه كيف ما لقيتها، ولكن غادي نخدم بالمعلومه عن طريق لو نومبر دونيتي دوفر اي لو كو دونيتي دوفر، لو نومبر دونيتي دوفر و لو كو دونيتي دوفر. دونك هنا اللي كيحكم في هاد لي دو زيليمون هو لا ناتور دونيتي دوفر. دونك شنو هي لا ناتور دونيتي دوفر؟ سي اون يونيتي دو ميزور اللي كنقدر نلقى عن طريقها لو نومبر ديال لي زونيتي دوفر. يعني مثلا قلت واحد الارضيه غادي نجزئها المتر كاري، دونك شحال كاين متر كاري، دونك هذا هو لو نومبر دونيتي دوفر. لا ناتور دونيتي دوفر كانت هي 1 متر كاري. الا جيت حتى قلت لك اسيدي غنختار لونيتي دوفر هي 10 متر كاري، دونك غادي نقلب في هذيك الارضيه شحال كاين من 10 متر كاري، دونك لو نومبر دونيتي دوفر. لو كو دونيتي دوفر كي كتعرفوا هو le total de répartition secondaire ديال ديك لا سيكسيون approvisionnement مقسوم على le nombre d'unités d'offre. Donc le total de répartition secondaire ديال la section approvisionnement ou bien achat مقسوم على le nombre d'unités d'offre ديالنا. هنا كاين واحد الاشكال اللي كيتطرح، سي كو كندير لو طابلو ديالي فيه هاد لا بارتي في لي زيليمون، وكنجي كندير كونتيتي برينيتار مونطون. لي مونطون كيتضافوا على بعضياتهم، ما عندكش الاشكال دير التوتال ديال لي مونطون، ولكن لي كونتيتي اون با في لا كونتيتي ملي تكتب كو في لا ديرنيير لين غتكتب كو داشا، في لا كونتيتي خصك تدير لا كونتيتي اشتي، ما ديرش توتال. عندك دير توتال، كدير لا كونتيتي اشتي، وفي لي مونطون كدير لو مونطون توتال، يعني تما دير التوتال ديال لي مونطون ديالك. علاش؟ حيت كنطبقوا هنايا غير ديك القاعده ان كو اشنا هو التكلفه، هي مجموعه المصاريف. C'est-à-dire un coût c'est un total des charges, c'est sigma des charges ou bien la somme des charges ou la المجموع ديال
المصاريف. دونك تما غادي نطبق القاعده هي سيغما ولا لا سوم ديال لي شارج اللي عندي لا بروميير شارج هي بري داشا، عندي الى عندي التكلفه ديال لا شارج ديريكت، عندي لي شارج انديريكت ايتترا. دونك كندير المجموع ما عنديش اشكال في لا كونتيتي، كندير لا كونتيتي اشتي. من بعد ملي كنشري هذا المنتوج هذا وكنحسب ليه لو كو داشا ديالو، هذا لو كو داشا خصو يدخل للستوك على اعتبار انه كاع المنتوجات اللي كنشري راه كتستوكا. دونك في هذه الحاله ملي كنقول راه خصني ندخل ستوك كنصايب سكون ابل لو كونت دانفونتير بيرمانون. لو كونت دانفونتير بيرمانون، لو كونت دانفونتير بيرمانون شنو هو؟ سي ان كونت شيماتيك اللي كيكون فيه بحال لي كونت شيماتيك لا دات ليبيلي كونتيتي بري يونيتير مونطون. دونك هنا في الحاله ديال لي ستوك، ولكن في لا كونتابيليتي كنديرو غير لي مونطون، لا بارتي ديبي لا بارتي كريدي. دونك vu que les stocks c'est un compte ديال la classe 3, c'est un compte c'est-à-dire ديال l'emploi, donc il augmente في الديبي il diminue في الكريدي. دونك ستوك انيسيال كيكون رونسيني في الديبي، تحت منه كندخل لي زونطري اللي عندي، كنجي لا بارتي ديال الكريدي كنرونسيني لي سورتي اي جو كالكول لو سولد اللي غيكون عندي هو لو ستوك فينال. وهنا كتولي كتطبق كنرجع ديك القاعده ديال لو ستوك انيسيال بلس لي زونطري كيساوي السورتي بلس لو ستوك فينال. دونك هادشي اللي كندير في لو كونت دانفونتير بيرمانون. في لو كونت دانفونتير بيرمانون il faut faire attention لواحد المساله اللي هي الا تعطاك لو ستوك فينال غيال كترد البال واش عندك بوني ولا عندك مالي. الا كان عندك ستوك فينال غيال كبر من ستوك فينال تيوريك كتعرف بلا راه عندك بوني، وكتمشي كتضيف هاد البوني كوم اونطري في لا بارتي ديال الديبي. الا كان عندك ستوك فينال غيال صغر من ستوك فينال تيوريك، دونك هنا عندك سورتي نون ديكلاري اللي كنسميوها مالي. دونك كتمشي كديكلاري داك لو مالي في لا بارتي ديال الكريدي تحت من لو ستوك فينال réel, comme ça باش يكون عندك l'équilibre entre le débit et le crédit ديال le compte d'inventaire permanent ديالك. دونك هنا فاش كنخدم le compte d'inventaire permanent ديالنا à travers les différentes méthodes اللي كنعرفوا اللي هما يا اما les méthodes d'épuisement de stock ou bien les méthodes de coût moyen unitaire pondéré، كنكون حددت القيمه ديال السورتي. هذيك لا سورتي اون فوا كنكالكوليها كتكون عندي هي لو كو داشا دي ماتيير كونسومي. دونك كناخذ هذيك لا لين وكندخلها لو كو دو برودكسيون، كتكون هي لا بروميير لين اللي غنصايب بها لو كو دو برودكسيون ديالي. دونك كو داشا دي ماتيير كونسومي ما هي الا لا سورتي اللي كانت عندي في الكونت دافونتير بيرمانون ديال لا ماتيير بروميير، كنضيف عليها لي شارج ديريكت وهادو كي قلنا سو سون دي دوني بلوس لي شارج انديريكت اللي هما كاينين في لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. وكنخدم هنا بلو نومبر دونيتي دوفر اي لو كو دونيتي دوفر باش كنحصل من بعد لو كو دو برودكسيون. نفس لا رومارك اللي تكلمت عليها في لي زاشا غنعاود نقولها في لو كو دو برودكسيون. دونك لي مونطون ضيفوهم على بعضياتهم. La quantité, il faut faire attention, il faut renseigner la quantité produite. La quantité produite. Il y a des gens qui ont les montants sur les quantités pour calculer le coût de production unitaire d'hier. Le coût de production, ça va être le تكلفة ديال الانتاج اللي غادي يدخل بها les quantités اللي تم الانتاج ديالهم الستوك، وغادي نصايب ان كونت دانفونتير بيرمانون بنفس الطريقه اللي خدمت بها لو كونت دانفونتير بيرمانون ديال لي ماتيير بروميير باش نلقى لا سورتي عن طريق لي ميثود ديفاليواسيون دو ستوك. القيمه ديال دوك لي سورتي غتكون هي لو كو دو برودكسيون دي برودوي فوندو. علاش؟ حيت اون كونتيتي اللي غادي تخرج دابا من ستوك ديال لي برودوي فيني فين غادي تمشي؟ غتمشي فيغ la vente. Donc, كيفاش كنعطيوها الاسم ديال coût de production des produits vendus plus les charges directes de distribution plus les charges indirectes de distribution باش كنحصل على le coût de revient. Là, le coût de
revient. لو كو دو ريفيان كيف قلت لكم هو التكلفة ديال الإنتاج الإجمالية عند باب المصنع ولا عند الزبون. إلا كان لو كليون ديالي كياخد المنتوج ديالو من باب المصنع دونك راه هذاك لو كو دو ريفيان كيحبس تما. إلا كان عند باب الزبون ولا عند مثلا لي غروند سيرفاس دونك راه عند هادوك لي غروند سيرفاس. إلا كان عند الزبون دونك في هذه الحالة راه حتى كنحسب لو كو ديالي حتى لعند الزبون. في الحالة اللي كتعرفوا مثلا لي غروند سيرفاس فاش كيهزوا واحد المنتوج وكيصيفطوه حتى للباب ديال الزبون ديالهم. لي كارا راه معروفين ولي كونديسيون كيكونوا معروفين ديال هاد العملية هادي. فاش كنكون حسبت لو كو دو ريفيان ديك الساعة كيولي ساهل عندي نحسب اشنا هو لو ريزولتا اناليتيك. لو ريزولتا اناليتيك اشنا هو لو شيفر دافير réalisé au titre ديال لو برودوي ناقص لو كو دو ريفيان اللي حصلنا عليه عن طريق هاد لا ميثود اللي شرحنا سالفا. وبالتالي كنكون حسبت لو ريزولتا اناليتيك ديالي. دونك هاد لا ميثود هادشي اللي فيها. Si vous avez des questions n'hésitez pas à les poser. ومرحبا